الطريق طويلة كيستمروا فيها الرجال اللي عنده النفس الطويل، اللي عنده النفس الطويل والمستوى العالي. ماشي حشومه عليكم تخليونا جوج من عرب شمال افريقيا، المغرب والجزائر، لحفظ وجه الكره الافريقيه. مصر وتونس، مصر مشات، تونس خلاتنا. حتى كنا خرجناكم حنا ماشي مشكل، ما يبقاش فينا الحال. خرجتوا على يد منتخبات من افريقيا، حشومه، غدرتوا بينا في هذه البطوله، بقينا مع الستة. وصراحة حتى هما يحترموا، عندهم منتخبات خصوصا الأردن والسعودية والعراق، هادو ماشي مفاجآت. المفاجأة كتبقى هي فلسطين وسوريا والإمارات. وكل التوفيق لجميع المنتخبات. هذه أصلا بطولة عربية كتجمع بين الشعوب وكتوحد بين الشعوب، ولكن كما نقولوا جوج ديال الكينغات اللي بقاو جيران، خط على الخط، وغنتلاقاو جواري ان شاء الله في نصف النهائي، واللي داز يدير اللقب بصحتو. سالينا.